سلام بنات الخير، خوتي خواتاتي، كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في اتم الصحة والعافية اينما كنتم. كيف كتشوفوا البنات، راني جيت لمراكش نزور مدينة مراكش ان شاء الله، وانا اخترت هاد الدار هذه اللي كانت رائعه. كيف كتشوفوا هنا كاين الصالون، الصراحة كانت دار زوينة بزاف والثمن ديالها كان مناسب. كيف كتشوفوا هنايا كاينه هاد الصالون على الدخلة ديال الباب، وهنا دايرين هاد الطابله هادي بحال salle à manger، يعني دار صغيرة ماشي كبيرة بزاف، ولكن في نفس الوقت تبارك الله كانت زوينة بزاف. وكيف كتشوفوا هنايا فيها الكوزينه، ها هي. صراحة زوينة هاد الدار هادي، عجباتني بزاف، وكانت قريبه لجامع الفنا، ما كانتش بعيدة على جامع الفنا بزاف، كانت قريبه، وهذا هو اللي خلاني نختار هاد الدار هادي اللي كانت رائعه، زوينة بزاف، فيها كل شيء. لا بغيتي طيبي ولا شي حاجة كاينين كاع الاواني موجودة فيها. زعما الصراحة كانت زوينة هاد الدار بزاف، عجباتني بزاف، واللي عجبني فيها انها قريبه لجامع الفنا، ما كانتش بعيدة على جامع الفنا. وهنايا كاينه غرفة النوم كيف كتشوفوا، تبارك الله راها كبيرة بزاف ماشي صغيرة. ها انتم كيف كتشوفوا، وكاينه حتى ال climatiseur في الدار. والصراحة كان الجو رائع، ما كاين لا صهد لا حتى شي حاجة، كان الجو زوين. وهنا خزانه ديال الملابس كيف كتشوفوا ها انتم. فاللي عجبني هاد الدار، اللي عجبني فيها انها كل شيء كان قريب ليها، يعني ما كانت حتى شي حاجة ما كانت بعيدة عليا. فحتى كنا لا بغينا نتغداو ولا شي حاجة كل شيء كان قريب لينا. زعما كانت هاد الحاجة اللي جذبتني فيها انها كل شيء زعما كاين قريب ماشي بعيد. الصراحة هذه حتى هي كانت من الاشياء اللي كانت جميلة في هاد الدار، ان تكون مثلا لا بغيتي تمشي تسوقي ولا شي حاجة يعني كاين كل شيء قريب. كيف كتشوفوا الحمام تبارك الله راه زوين بزاف، ها انتم كيف كتشوفوا البنات. وحتى السيدة اللي كانت مكلفة بهاد l'appartement عرفتي كانت سيده رائعة، بقات معايا حتى وصلت للدار، وغدا وكتوريني حتى وصلت للدار. يعني خديت طاكسي ما لقيتش مشكل انني زعما نبقى نقلب بزاف، بقات معايا حتى وصلت للدار وصيفطت ليا كاع جميع المعلومات وداكشي، يعني وصلت وانا بحال جاية للدار كنعرفها. صراحة كانت رائعة. شوفوا الحمام البنات، كان حمام كبير وزوين. ايوا البنات كيف كتشوفوا هنايا جينا لجامع الفنا، فصراحة جامع الفنا كان رائع. الله يعطيكم الصحة. بارك فيك اختي. 38 تاع العتبة، الشاب عزيز مع الصائر وليد الله يعطيكم الصحة. ويا ويا It's going to fly back and شي بلاصة اللي تجي. Alors tu vois les boîtes. كندير راه هو اللي كنت كندير كنخلط انا. وكنتمنى البنات هذوك الفيديوهات اللي خليتكم معاهم تكونوا استمتعتوا بهم. والصراحة كيف كتشوفوا راه مدينة مراكش راه الصراحة ما كتسخاوش بها، مدينة البهجة والفرحه والسرور، كتحسوا الناس شعبيين هنا. هذه المدينة هذه رائعة بزاف والله العظيم، لما الصراحة ما سخيتش بها، حتى الجو كان رائع، حتى ولو اننا في هذا ال période اللي فيها البرد الناس باقي الجو سخون وزوين، صراحة كان الجو رائع. فنخليكم مع الصور. وكنتمنى البنات تكونوا استمتعتوا معايا بمدينة مراكش، المدينة الجميلة كيف استمتعت بها انا. والصراحة مدينة جميلة بزاف، وكنتمنى هذا الفيديو نال الاعجاب ديالكم البنات، وشاركت معكم ولو جزء من شوية من هذه المدينة انكم تعرفوا عليها. مدينة مراكش مدينة البهجة والسرور، ونخليكم في اتم الصحة والعافية.